هلا والله حبيباتي. طب هون ما في طريق تاني. oh my God، انشقينا شباب. يا رب. يلزمنا عنصر. لا والله. Well, well. Didn't think anyone was left. You must be pretty tough, huh? Who the fuck are you? Oh, you're not local. Even better. Mother Miranda's gonna love you. كم زعيم بيلعبه؟ Quit your whining. We're almost there. The man is of no real use to anyone else, and my daughters do so love entertaining foreigners. بناتي تحب تستير Furthermore, I الغرباء. can assure you if you entrust the mortal to House Dimitrescu, my daughters and I shall deliver to you the finest Play cuts of ugly! this I slaughtered wanna blood. see! You mean... He's awake! You mean... Both of you shut the fuck up! What? Where? You mean you'll screw around with him in private? Where's the fun in that? Give him to me, and I'll put on a show that everybody can enjoy. Ugh, so gauche. What do we care for bread and circuses? The man thinks suffering is assured. Yak, yak, as a man's dick is cut off in the castle, blah, blah, blah. كل واحد يعذبني على I've heard طريقته. all your arguments. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Heisenberg, the man's fate is in your hands. Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Give the mortal to me, and I will ensure he is ready. Shut your damn hole! And don't be a sore loser! Go find your food somewhere else. Quiet now, child. Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision. You wouldn't know responsibility if it was welded Oh, to keep that growing! One day your head might actually fit your ego! Fight, fight, Hey, fight! don't I get a say in this? Silence! My decision is final. There will be no argument. Remember from whence you came. Thank you. Lycans and gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin! Let's see what you're after. Ethan Winters. Get ready. No! Wait! 10, 9, انا صرت اللعبة على حظي. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Showtime! Jesus Christ! That's right. Run for your life. Okay. Very nice, Ethan. هلا والله حبايبي. You're still alive? Impressive. truly are as strong as they say. Okay. Oh, you didn't think I'd let you get away, did you? Gotta keep Donna and Moreau entertained. So now it's time for the beautiful, grand finale. Nothing like fresh American ground beef. GG. Too close. Not even close, baby. Those freaks have Rose. شفتوا كم زعيم عندهم؟ أهم شيء إنه معي أسلحتي. هذول هيك بيجيبوا العالم بتسلوا فيهم يعني. Okay، رجعنا لهون. يلا مرة ثانية يا شباب. Okay، مين قال لي اقتل الغراب؟ ايه والله، معناتها لازم نقتل الغربان يعني. ما بعرف اذا بيعطوني شيء، بس انه okay رح اقتلهم انا. اتوقع لهم فايدة. I've been waiting for you, Mr. Winter. ومين هذا كمان؟ How do you know my name? Anyone who is anyone has heard of the likes of you. A hero searching for his daughter. Though I must say that castle arouses suspicion. Yeah, and so do you. I am but a humble merchant. تاجر هذا معنا اللي بيبيعني الأغراض. Oh, forgive my manners. Call me the Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing salves, anything you desire. على نمط Resident Evil 4 شباب. يلا. Oh, now here's something I haven't seen before. هلا هذا زيادة عدد. Okay، هذا بيعطينا upgrade للأسلحة، بس لازم اجمع له هذا اللي عمل الليو. صفر شباب، اللي بالصفر راح اشتريه. Okay، اتوقع هدول على بال DLC. Unfortunately, you don't seem. ليش ما يخليني اشتري؟ لازم اعير هذا الكمية. اتوقع هيك تمام. فيني ابيع. Okay خذ اخي. لا هذا ما راح ابيع. لا هدول ما نبيعهم شباب. شظية كريستالية وهدول الشغلات okay نبيعهم. راح اجمع مصاري اكثر. ما راح اشتري شيء هلا. I look forward to seeing the fruits of your Shut the fuck up. اهم الشغلة انه ركبت السلاح سكنة ب Resident Evil. وصلنا للقصر، قلعة ديمتريكوس. ثلاث بنات، بيلا وكاساندرا ودانيال. احس شايف لا شيء يحدث، معناها لازم نجيب كهرباء نشغلها لهون. Okay baby، انه مغلق. مصاري لازم اجمع وبعدين بدي اطور تطويره قوية. اركز على ال damage، ما راح اركز اكثر من على ال damage. Okay، صوت بنات عم بيصير لهم شيء، ما نتدخل شباب، نحن داخلين على بيوت العالم. قلت لكم بالعاب الرعب لا تكون فضولي ابدا، بس صرت فضولي. في شيء لازم نجيبه لهون، في لغز شايفين؟ احجية، في عنا احجية هون. احد بنى نورشتاين 4 متاهات، القلعة والبيت فوق التلة وعجلة المياه والبرج، كل واحدة منها تحتوي على بقايا بشرية مصقولة، ويقال أنها بقايا زوجات نورشتاين الأربعة. معناها لازم ندور على كرات، داخل الكرات محفوظين شغلات معاتية. Wait زاك لا تدوس، هذا لغز شباب. دوس، في هون شيء بده ينحط. احجب نظر الملائكة المعمية. Looking for Rose? هلا والله حبيباتي. عيب عيب. Man blood. ما هذه الضحكة شباب؟ Mother, I bring you fresh prey. You are so kind to me, daughters. Now, let's take a look at him. Well, well, Ethan Winters. Hello. You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are. Yes, Mother. Yes, Mother. Starting to go a little stale. Then let's devour his man flesh quickly, Mother. But I am the one who captured him. Now, now, daughters. First, I must inform Mother Miranda. But later, well, there will be enough for everyone. Put him up. جرحوني ما بدكم ومصوا الدم، okay؟ Oh, be careful what you wish for, Ethan Winters. Wait, what are you... مصوني، لا تروحوا، في دم كتير عم بيطلع. أنام معاكم. فيكم الصراحة أول مرة انبسط إنه في وحش ألقى القبض علي، يعني أنا مبسوط كتير وماني حابب أطلع، okay؟ ولأول مرة أتمنى إني هذا الوحش يضل كامشني ويعذبني. okay. هاي مسح فيني الأرض حرفيا. ما تقلي راح يشرط ايده يا حمار. اخي انت ما عندك اعصاب؟ سؤال، ما عندك اعصاب بايدك يعني؟ يعني هيك انحلت القصة هلا؟ ماشي، رح نقنع حالنا بانه هيك انحلت القصة. oh my God، هي اللي كان عم تشرب منه. ثواني، لازم اجيب كل قطعة اخذها منها. كوب قرمزي، لازم نفحصها الا ما يكون في شيء. يعني اهم الشغلة بتعرفوا ايش حلو؟ انه دائما بيعيفوا اسلحتي معي، فانا بدي اضل اطلع بالسقف مشان اذا طلعت لنا وحدة من هديك الجواهر شباب راح ادور عليهم شباب، بدي اياهم يرجعوا يكمشوني. اول مرة انا رايح لعند الوحش برجلي، ماني خايف اذا انكمشت. هي الخردة انا ما عرفت لايش. خاتم عين كستنائية، معقول هذا له علاقة بالكرات؟ ما اعرف، بس مو ملاقينا شيء. هاي بدي اكسر القصر بلكي يعصبوا ويجي، فهمتوا كيف؟ baby. Where have they taken Rose? بدي ارجع لكم، بس خليني افتش هون، خلص من التفتيش وارجع لهونيك، okay؟ مشان اعرف الطريق، مشان ال map عندي. okay، هذا بيوصلنا لهون مباشرة، مشان ما في داعي بقى انط من هون، okay. معناتها في عنا شيء لسه جوا بغرفة الوالدة، بغرفة السكر الكبيرة. طيب اللغز كان بيقول يا سادة، خلينا نركز فيه، احجب نظرة الملائكة المعمية وحينها فقط ستحظى بالخلاص. لازم في بطارية هون، بدي احط هون 3 بطاريات، هون بطاريتين، هون 4 بطاريات. okay، بندور على بطاريات. انا جيت، هذا انفتح. والله خوفني يا رجل، ايش هذا؟ Why are you here? Where there's coin to be made. And have you found your daughter? No. If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chambers, would she not? Dimitrescu? The very same. Why don't you take a look? Maybe you'll get lucky. And speaking of looking, Care to make a purchase? والله حسب ايش. ورجينا ايش الاسعار عندك. Let's go. هذا هو. شوف شباب هلا قوينا القوة. Okay في عندي كوب قرمزي تشتري؟ ما اتوقع بيلزم شيء. على كيف كيفك، جبته من عند السيدة. تعرفوا لو مثلا عندنا VR وتكون موجودة على ال VR كمان تلعبها God damn، وتكون هيك معلق انت من فوق. اوه damn، اطلعوا لي مرة ثانية، اطلعوا لي. صوت هي انه مغلق من الجهة الأخرى. انه مغلق من الجهة الأخرى. هلا بيطلع. لا والله. هذا الباب عرفته. Yep yep هذا الباب عرفته شباب. معناها طريقنا لفوق. يمكنك تتبع تقنيات صنع الشراب في قلعة دي حتى القرن قبل وقت طويل. هون اخذنا مثل كتب من عنا بتعلمنا تقنية تصنيع الشراب. لازم نجيب شيء لهون. طب بدي بس فحص، ما بدي استخدمه، فهمت كيف؟ ما يصير. حلو حلو، عندنا كمية الغاز رهيبة، وهذا الشيء راح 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 يكون فخم. اوه العين القرمزية لهون. في طريق من هنيك بس اتفحصه وبعدين بيجي لهون. ايش مشان نعرف كيف كل شيء على ال map. Okay لا تطحش طحشتك، خليك اذكى من اللعبة. اللعبة دائما هي بتبعتك لمكان معين، بدهم اياك تمشي على كيفهم. شوفوا بس انت ايش دائما لا تمشي على كيفهم، خليك على كيفك. Okay هلا بتروح على كيفك. لا يمكن استعماله كما حتى لازم نفككه شباب، لازم نطالع منه العين. Yep. هلا guys, what? I haven't cut open a man in a while. Let me string you up, slice your jugular, and just watch. Hey, الو ايش ال drop؟ Which would you prefer? الو drop، الو ما عم شوف منيح، ما عم شوف drop. قديش واحد؟ I can't hold back any longer. كان بدي اشوف. Mother said stale, but I think you're delicious. نعم ما بموتوا هدول شباب. Yes. Yes. بدنا ندور بسرعة. ايوه من هون. الدبان عم يسوي drop بالدبان، ما اعرف ليش. اليوم هو اول يوم لي للعمل في القلعة، لقد اندهشت عندما وجدت كل من الاخرين نساء نبهني. بيخافوا من الشمس يعني شباب، من الضوء. نهايتها. هلا بالحب. ما راح استخدم ال shotgun، انا عم اتحاون كتير وعم استخدم ال shotgun، عم حس شباب عم جيب ام العيد. Okay لازم اركز، وهدول الذباب تبع هاي هلا وراها مسكر، لازم الاقي حل. ال drop راح يصير مرة الذباب. اول مرة باللعبة كمية الرصاص جدا عاجبتني. ايش هالغرفة؟ Trust in light، معناها لازم ادفش هون، لازم اشغل هدول النار. ايوه okay. جينا للمكان اللي اتوقع ما لازم نجيله. Help me brother. والله الوضع ما يطمن يعني شباب. الوضع بالمرة. ايش بيسووه بالعالم هدول هون؟ شهية مرتفعة، شهية مرتفعة، انجريدا غير مستقلة، كلهم شهيتهم مرتفعة شباب. في صوت عم يجي من هنيك، بس رح اعمل حالي اني ماني سمعان، okay؟ على اساس عم كمل شغلي نظامي وعم جمع مصاري. yep شايفين؟ انا ايش قلت لكم؟ انه العيد. فشوفوا ايش بنسوي شباب، بنوقف هون. هلا الوحوش رح يجوا اخوي سكر. okay ما زبط ال glitch. طلع ما عاد يزبط ال glitch. ال glitch ما عاد يسكر الباب. لك اخوي من شوي. واحد dead. لازم نركز دائما على ال medic شباب. حلو انه معنا رصاص. اوه قنبلة انبوبية. ما راح استخدم القنبلة الانبوبية لانه ما اتوقع وقتها، يعني حرام اضيعها هلا، فهمتوا كيف؟ اتوقع طلقة shotgun هيك شباب، okay؟ في حدا من جاي من جنبي؟ okay، اوه عقد انغريد. انغريد مو كان وحدة منهم وقالوا شهيتها مرتفعة؟ oh my الله. ما يعرفوا مين ابو حدو شباب، والله ما يعرفوا، ما يعرفوا مين ابو حدو. Let's go. ما يعرفوا مين، ما يعرفوا مين انا، مين انا. في طريق من هون لا علاقة. okay لازم نتعلم تصنيع طلق ال shotgun، لانه بصراحة طلق ال shotgun يفيد بهيك حركات. او فيني اشتري من ال Duke هلا. هدول المستذئبين ضعيفين مو مثل هدوليك. في عنا لغز هون. ما راح اكسر هلا بعدين. I believe Cassandra caused all this mess. يا اخي الدبان عم بيسوي drop، ما بيخليني اعمل ابدا اي حركة، يعني انا عم اطلع بدي اتفرج عليهم بس فهمتوا كيف؟ مو بدي اتفرج يعني قصدي بدي اهرب منهم شباب. Warm, wet, حتى انشي red blood. والله المشكلة عم تسوي لي drop، كنت بضل معك لكن I don't know. Squeeze the blood out when they're alive and it's that much sweeter. Where are you going, little one? Bullets cannot harm. You stupid man thing! I feel no pain. This can't be! العب. علمت عليهم والله، والله علمت عليهم. بس ما حركت القنبلة هي عم تمصني، تمام؟ شلفت القنبلة تحتها، فهمت كيف؟ اجت بدها تمص معلم او ما قدرت يعني تسوي لي شيء. انفجرت القنبلة وما اعرف ايش بيسوي الضوء. المهم اني سويت حركة قوية جدا عليها وعلمت عليها، سويتها حجره وقتلتها. هذا ايش؟ nice. قتلنا بنتين، ضل بنت، ضل قتلنا بنت قصدي. شخص آخر احتجز في القبو، سكبت القليل من الحسم. قطعة سلاح، معناتها فيني ادمجه مع شيء. let's go. وإيش صار يعني بسلاحي؟ ما اعرف، صار كويس. زيادة قوة اطلاق النار، nice. انفك براغي تاني. هلا والله حبايبي. شباب صار ما صار، ذكروني اكسر الشبابيك تبع الباب بيت كلياتهم. okay فتحناه. اوه رجعنا لهون. بس نحن ايش معنا معدات؟ انا نسيت. معنا زجاج شراب عتيقة مزخرفة، فيها شيء هاي شباب. هاي لازم اتحشى بمحل بلا معنى يعني. هاي مهمة، هاي مو تنباع هاي. وين عدى علينا مكان مشروب بال map؟ قاعة الأربعة. خلينا نروح عند، خلينا نروح عند ال Duke ونسيف. هلا حجي. كون هون شوي، خلينا نسيف. لقد وسعت خدماتي. والله حاطط عيني على وصفة تصنيع الطلق ضروري تبع ال shotgun. هاي غرفة الشراب. ايوه ايوه لازم هون تنحط. انا قلت لكم بس ما عم اتذكر، فهمتوا كيف؟ مفتاح الفناء يلي هو الفناء عفوا، يلي هي تحت. تمام، بس بدي ارجع اعدي على ديمتري. انا رح تقولوا لي ليش رح تعدي على ديمتري مرة ثانية؟ في عندي صار قطع كثير بحسن ابيعها. Shall I give you the tour? oh my الله. baby baby بعدين baby مو هلا، مو قدامنا. My throat, it's so dry. القي جا، في عندي شيء طري لك اياه. oh my God، كل هذا الطريق مشان بس لانه لحقتني هديك. ايش تطويل اللعبة اللي ما في من امه فايدة؟ يا رب. okay هون ما لنا فيه، هون ما لنا فيه، تحت ما لنا فيه، معناها طريقنا من هون. هذا مسكر ما ينفتح اتوقع. لا والله ينفتح. هلا والله حبايبي. هي الو، تهرب مني يا اخي، تهرب مني، عم تتجنبني. ايش اعمل حتى ترضى علي؟ خلص بطلع لها مايا. baby ما ترد علي. شباب تذكروا هدول لازم يضلوا مفتوحين، okay؟ مشان بناتها عم بيغاروا منا، فهمتوا كيف؟ انتوا ما تفهموا ليش عم بيحاربوني، بناتها ما بدهم يقتلوني، بناتهم غيرانين، شايفين انا راقد. اذا بتشوف اذا حصلت الام بيجوك البنات cadeau. Okay. What have you done to my daughter? كأنه حسيت علينا. ما سويت شيء. كني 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 انا وقت الاستحمام شباب، هي تحبني هيك اكون مغمس بالدم مثل الكاتشب. انا حبيت بطاطا راح اتغمس بالكاتشب هلا واقدم نفسي. okay راح استناها هون بلكي تجي شوي تانية. ما في مشكلة شباب، ما لازم تضحي. عم غمس حالي منيح كمان شو. okay ليك عشان تشم ريحتي. okay 4 تماثيل معناها في لغز. لا تهتم النساء بتقدم الرجال، ولكن لا بد للفقراء أن يؤدي دورهم ليعطي سيدهم أفضل ما لديهم حتى يتدفق الشراب. النساء ما بيهتموا للرجال، ولكن لا بد للفقراء أن يقدموا أفضل ما لديهم. لازم يعطوا شراب لهي، تمام؟ ليعطي سيدهم. الله عليك ابو حدو. easy الغاز يا اخي، جيبوا لنا الغاز صعبة لو، جيبوا لنا الغاز صعبة لو. okay let's go. هلا ننزل لتحت. تمام، لازم الاقي حل لاصبعتي because in my hand. okay الدم كله نزل لتحت. إيه؟ هذا الخروف مثل يعني ما اعرف ليش عم كسرهم لهلا، بس ايش what the hell يعني كل هذا وقفت هلا على بحر الدم اللي شايفه هون. صار مثل جو الغرفة عندي. God damn. هلا والله حبايبي، احس في زعيم هون، احس في. في fight هون راح يكون. okay مو علينا الحركات، لعبان Resident Evil كتير، وبس تحرك المي بالكهاريز معناها في زق بده مثل وجهك بده يطلع. تمام، مو ابو حدول تجو غدر من تحت المي. اول مرة عم نلعب. okay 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 okay. شوف في واحد هون هلا، في واحد هونيك. هذول شغلتهم فاضية، طلقة shotgun. يلا wake up wake up wake up wake up baby. طلقة shotgun وطلقة عادية. هسه عملنا لهم zooming. ما يلزمني شباب والله. اكثر شيء مبسوط عليه حاليا كمية الاسلحة اللي معي، الرصاص. احس ممتعة اللعبة ابلع. يلا قوم، يلا قوم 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 قوم. ابلع يلا. بلا jump scare شباب. في واحد قدامي. oh my الله، بدي سائل كيماوي والله. مشكلة كمية الزعماء فيها جدا كتار وحلوين يعني، فهمت؟ انا متحمس اشوف الزعماء لسه لقدام، في زعماء جدا رهيبين يعني. لسه ما قتلت ولا boss، قتلت بس هي الزعطوطة، فهمت كيف؟ وعلمت عليهم. فكرتك واحد عليه القيمة. okay ترى انك تعرف تخلصت المنطقة الاول. اجانا التليفون شباب. الو، اجى العسل، اجى العسل شباب. زعلان العسل على بنته. حطت مفتاح. فكرتي سيجارة. Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg. اعطيتني قلم حمراء. Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle. When I find him. No. لسه ما سويت شي لبناتك، جايك الدور لك يا عمري. Yes, of course. I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. رح يجيك الدور. To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done. Can I pay now? فيني ادفع هلا؟ هاي يا العسلي سكري. شم هيك ريحة لبسة شباب. يوما ما سوف ندفع الثمن. هذا المفتاح اللي علقته. هذا الباب، هذا الباب وقت كانت عم تلحقني البنت. yep تذكرت هذا الباب وين. او هذا بيصير كمان، ما في داعي. Oh shit. There you are. All this for a child who isn't even here. What the hell do... You ungrateful, selfish wretch. You come into my house. You lay your filthy man hands on my daughters, and now you even try to steal my property. How dare you? Rest while you can, because I will hunt you, and I will break you. بتحبني شباب. Do your worst. كيف تقدمي وافعلي. بتحبني شباب، والله بتحبني. لو ما بتحبني كانت قتلتني بثواني، بس هي بتحبني. شفتوا كيف هيك بتحب تعذبني شوي. نحن كتير شرسين مع بعض انا وهي، علاقتنا جدا كتير يعني مبنية على الشراسة. فهمتوا كيف؟ بتحبني. I love you baby. بتحبني شباب. اخ. ما اذتني. لو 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 بتكرهني كانت اذتني، بس بناتها مثل ما قلت لكم بيغاروا من امهم شباب، والله صدقوني بيغاروا. okay ركز زاك بسرعة، خذ هيك نظرة سريعة للمناطق واحفظهم. في هون قفل، في هون مفتاح، معناها لقم. Like I'd let you get away. You'll be sliced to ribbons before you ever see that child. You will learn what it means to insult House Baby! Oh no! Wolverine! Don't waste my time. ايدي. okay ما تخيني ما بس اشيل سلاحي كمان، ايدي انقطعت. عم تدلعني شباب، عم تقلي انت ماوس، يعني انت bitch. افتح. Running will get you nowhere. قطعت ايدي وقلبي بنفس الوقت. الطب عم يبكي بالزاوية على فكرة، يعني ها الطب حرفيا عم يبكي بالزاوية. Man, screw this castle. الطب مو بس عم يبكي. رح اقتل كل شيء من طرفك، كل شيء، ما رح اعيف حدا. قطعتي لي ايدي رح اقطع لك، رح اقطع لك اهم شيء عندك. ما بعرف شو، بس رح اقطع لك شيء. ارجع يلا، تعال تعال اطلع مشان اخذ الاغراض اللي معك. يلا تعال. لو هالصمغ موجود بالحياة قديش كان حلت مشاكل. أين نحن الآن؟ إنه مغلق من الجهة الأخرى. خريطة ما بعرف، ما راح استخدمها حاليا. قاعة الأوبرا هون شباب. والله بخوف، لو أنا فكرت واحد واقف جنبي. يرجى ملاحظة أن أحمر شفاه السيدة مفقود، يرجى إرجاعه إلى حمامها إن وجد، إنه مصنوع خصيصا لها وغالي الثمن. إيش يعني قلم الحمرة تبع السيدة؟ هذا وين؟ بعد مرور يوم على العلاج توقف الثلاث، أيوة بيلا ودانيالا وكاساندرا. فهمنا شيء، انصنعوا من الحشرات. هلا بفهم من حكيكم إذا هديناها القلم الحمراء رح ترضى علي. الزلم تطلع لعندي لك. خبروا السيدة إنه أبو حدو بالقصر بيلزق إيده إذا بتنقطع. كرة الزهرة والسيف. okay كرة الزهرة. قناع الحزن، هذا البطاريات معناتها هدول. ايوه معناتها ليك مو بطاريات، كانوا محل اقنعة. بتموت بالحرارة المنخفضة. ايوه معناها هدول الذباب بيموتوا بالحرارة ايش؟ المنخفضة. okay هي النقطة شباب، واحد هون. okay يا اخي easy الغز مرة ثانية. okay معناها هون خالص كلياته. هلا نرجع للفناء. بالفناء يا طويل العمر لازم يكون في هون. اوه okay هذا شلنا منه اللغز. نرجع نحط البطارية تبعيتنا. okay نروح عند ديميتري هلا نشوف. هلا اي واحد كان؟ تنتين، هذا هو. معناتها نحط القناع الحزن هون. GG. okay نرجع عند ديمتري. رومان. Fantastic معلم. No sign of Rose. I'm so sorry it turned out that way. ولا يهمك، بتحبني والله. You'll find your way to her once you're out of this castle. Do you have need of anything for the road ahead? والله إذا عندك شيء. Thanks to your consistent patronage. عامل سبب مصراتك. My services. وسعت خدماتي. Oh, good. I was just thinking of. فيني اقوي هدول كلهم هيك، اطور المسدس على، فيني اطور ال shotgun، اركز على المسدس حالي. okay بعدين بركز هلا على المشكلة يا اخي بدي اشتري طلق، بس والله الطلق غالي، شعبيني الطلقة ب1000 النصاب. ايه والله زبطت. العمى. لا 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 يا اخي، ايش هالكاميرا الحيوانية ولو؟ يا اخي ما عم بتبين عندي الكاميرا هون، ما عم بتبين بعدين الكاميرا. الكاميرا عم بتصير كتير سيئة وقت عم اعمل هيك. okay لازم هلا تصير شباب. Let's go. ايش بك لك؟ تشتري؟ Naturally. والله بس مشان هيك حاط 8000 يعني. هلا نتذكر القفل الثاني. القفل الثاني كان فوق. Play with me some more. Fuck you baby، ما راح العب معك، ماني فاضي. جايين نلعب نحن؟ اخ اخ يا العسلي، اخ اخ بس. تعالي معي، تعالي. تعال. عم تصيح لأما مبالي. هذا الباب هذا هو. والله. ما تحسن تجي شباب لهون. خاتم فضي. okay لقينا قناع تاني ناس. في شي معنا. مالي في الباب اصلا، خليه يتسكر بصراحة. يا اخي هدول غيرانين، ما اريد اخون الوالدة مع هدول يعني، فلذا ما يهموني يعني قد ما حاول. دايم. والله راح تموتي. ها Shut the fuck up. نهايتك. راح اعلم عليكم، راح اعلم عليكم. My body. No. Why? No. It's a lie. You're done. You will not get away. You're mine. علمت عليكي، ابلعي. ابو حدو قاهر الساحرات وال كلفني هذا الشيء شوية طلق shotgun، بس it's okay. هلا العجب هذيك شد تعصب مني. هلا اذا كمشتني ثاني مرة ايش يصير فيني؟ حتى الجمجمة لازم نحطها هون مشان يفتح لي الباب لورا بدال. okay. لا لا قتلنا لها وحدة قطعت لي ايدي. عجب اذا قتلنا لها اثنين ايش؟ Hey, I killed your daughter baby. Baby. انا هون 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 هون. اخ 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 والله بتوجعي. خلص خلص. العسلة هاي، هاي بوزة، هاي العسلة هاي، معلش خلي تضرب. هاي العسلة خلي تضرب. ليش تطلع لك نظرات الحب القاسية لقلبي لا يتحمل. خلص روحي يلا، عيب قدام الشباب. يلا bye حبيبي bye. شفتوا قلت لكم بتحبني يعني، فهمتوا كيف؟ ما في بيني وبينها اي شيء. استغنوا عن هديك الميزة. هلا هذا الباب ما اعرف كيف هذا الباب مفتاح الشارة الحديدية. ايوه مفتاح الشارة الحديدية، معناها منيح جينا. هذا لازم نشغله نار. في قنبلة، انا اتوقع اذا اشلف القنبلة لانه هون في مثل هونيك الفوق رح تنفتح هي، ما اعرف حسب تخطيطي. ها اكيد كلكم مصدومين هلا وعتوري يعني معقول هلا انا ايه، بس هلا هاي كيف رح ندفشها لقدام؟ okay والله نفخة مشتاقين يا العسل، كيفك؟ انت اللي كيف؟ okay خليها تتحرك هلا هيك، وهي تتحرك بعكسها. let's go بحتو. هذا الغز حليناه على الطريق نحن وعم نهرب يعني، فهمت كيف؟ عين زرقاء، بصراحة ما أعرف لوين العين الزرقاء، بس okay بعد زمان. See, there you are. أنا أصلاً طيب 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 طيب، القاعة الرئيسية فيها شيء. بدي اوصل لدار الاوبرا، بتيجي لعندي لبرا الحلوة؟ خلي اسم قناتك خروف بونش، ماشي. تعي يا العسلي تعي. طب هون ما في طريق تاني. oh my God، انشقينا شباب. انشقينا. ان شاء الله يشتغل مفتاح الشارة الحديدية. اشتغل. يا ليل ابو اللمبة. دخلنا عند زعيم تاني بالغلط. جبت ام العيد. no okay انا عندي حل. لازم انكسر هذا شباب. دخيله انا shotgun. I can't wait for dinner. You know how to push my buttons. ما عندي medic. Let's have some fun. okay والله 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 we'll have some fun، بس بدي medic يا روحي. بس 1 minute 1 minute. okay. You'll kill me. هلا راح اورجيكي الجمل ابو راسين. تعال لك. You can't be serious. تعال لك حيواني. Why are you doing this? تسكر. Why? Why would you do this? Oh, damn. I don't want to die. I'm sick of bugs. Give me الحلو, give me العسلي. قاهر النساء. عرفتوا ليش بسموني ابو حدو قاهر النساء؟ انت لسه لانه قال لك قتلت شباب عم بتسوي فتنة بيني وبين امها. تمام، انا لهلا امها ليش ما عم ترضى انه تحكي معي؟ هي الام قلبها قلبها على بناتها، بدها تزوج بناتها بالاول، فهمتوا كيف؟ فهلا انا هيك تخلصت من الام، صار فيني اخذ، لا قصدي تخلصت من البنات، صار فيني اخذ الام. easy man. لسه في كمان شيء هون، معناها خلينا ندور منيح شباب. Don't stop, we gon' make the thing go, we gon' make the thing go, we gon' make the thing go.